من شعائر Sangat je. الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن Sangat awal. الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يفتر عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله لا لا إلا لا. زاد دا نيما ما تبطل دا زمو سلماني ما وفي جاهل أورا ما Nah, زتاتين دا صبر دي غدا بان ولو يرى الذين إذ يرون العذاب guna deh begitu tuh. Arni guna deh. جميعا Sokul. الله شديد هذه سأمور خبر والفتم تركز المخفضة لا لشي أغب تسيحة لاين أيديش على باينانس كفولي أداك تسيحة ظاهرة كما الظاهرة Tadi dia ada nih. لازم سورة كم سورة سورة سنة عليهم وما هم بخالدين من النار يا سجدة يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي الجبال بقرآن دا سورة دعاء ونداء Surat An-Naml. يا